تمام، يبقى احنا كده النهارده هنختم الكورس بتاع الماركتنج اوتوميشن. تمام. وهنختمه بايه؟ هنختم بحاجه اسمها الاي اي اللي هو الارتفيشال انتليجنس. هنتكلم شويه على ازاي هاب سبوت بيستعمل الذكاء الصناعي في ان هو يوفر عليك شويه وقت. تمام. وهديك برضو فكره عن التقارير علشان خاطر لما تعمل انبوت كتير على هاب سبوت تروح تستفيد بالتقارير الموجوده هناك. تمام. طب انا هعمل الاول كده ايه مقدمه عن الاي اي علشان اعرف برضو الناس فكرتها ايه عن الموضوع، وممكن تفتحوا المايكات اثناء المناقشه، يعني الناس ترفع ايديها ونتناقش في الموضوع ده. ايه فكرتك عن الاي اي؟ اول ما تسمع الاي اي ايه اللي بيجي في بالك؟ حد كده يرفع ايده ونتناقش. اتفضل يا جوزيف. الارتفيشال انتليجنس اللي هو ذكاء اصطناعي. هو تمام، ده كويس قوي. ايه إيه الحاجات اللي بتفتكرها بقى لما تفتكر الذكاء الصناعي مثلا؟ روبوتس ماشينز. روبوتس، ماشينز، كويس قوي، كويس قوي. طيب، حد عنده اضافه في الموضوع دوت؟ ايه إيه الحاجات اللي تيجي في بالك لما تفتكر الذكاء الصناعي؟ اتفضل يا مجدي. ثانك يو. الارتفيشال انتليجنس مش بس داخل في الروبوتس، لكن الارتفيشال انتليجنس في الاساس هو بروجرامينج مبني عليه الروبوتس. ففي حاجات كتير دخلت في الاي اي دلوقتي في الماركتينج، من ضمنها عمليه الاوتوميشن. بتبدا بالماشين ليرنينج، ان انا بعلم الاي اي دوت how to think, how to act, how to interact. وبيزد عليه بيبدا الارتفيشال انتليجنس to react normally او to react based on what I programmed with، اللي انا برمجته عليه، اللي انا التريجرز اللي انا اديتها له والانتر اكشنز اللي انا اعطيتها له. دلوقتي الدنيا اتطورت شويه، لان هو الاي اي مع مش بس مرتبط بهاردوير، لكن كمان مرتبط بسوفت وير، زي مثلا الاي اي بتاع الفيسبوك وشركات ضخمه كتير بتبني البيزنس بتاعها بتاع الاي اي. فبيبداوا يستخدموا دوت في الماركتينج، ان هو بيستدي وبيبداوا يمهدوا، او اوريدي شغالين في الحته دي. اعتقد ما قريتش فيها كتير، بس شغالين في فكره البيرسوناليزيشن او الكاستمايزيشن بتاع الماركتينج، ان كل واحد بيظهر له الاعلان طبقا للكرايتيريا بتاعته، المعطيات بتاعته هو، فهو بيحب كذا وكذا وكذا فبيظهر له الاعلان الفلاني. وده اعتقد موجود في الفيسبوك لما بيعمل اي بي تيست على اكتر من كوبي، ان لم اكن مخطئ يعني. انا موجود في فيسبوك، وموجود في يوتيوب، موجود في نتفليكس. yeah. كل yes. الشركات النهارده بتستعمل اي اي عشان خاطر تكستمايز الحاجه عليك. النهارده نتفليكس بيقعد يعمل دراسات، انت امتى دوست على الفيلم ولا المسلسل، لما غيرت الثامبنيل بتاعه مثلا وحط لك صوره تانية، ولا لما جاب لك الحاجات اللي انت متعود تشوفها او اللي شبه افلام شفتها قبل كده، ترتيبه كده معينه. شاطر فيها جدا لان هو عاملها بالاي اي. كذلك فيسبوك بيقدر من خلال الداتا اللي عنده انه يدخلها على الاي اي، ونبدا ان احنا الناس تبدا تعرف ايه التفاصيل. هو عادل بيقول هنبدا امتى؟ حد يبدا يبعت لعادل نقول له ان احنا بدأنا. ممكن الفريق بتاعنا يبعت له ان احنا بدأنا. ممكن يكون الصوت عنده مش واضح. فنفس الكلام في فيسبوك، من كتر الداتا اللي مجمعها عندنا قادر جدا يستنتج البيهيفير بتاعنا. تمام، كويس قوي. هاب سبوت بيعمل حاجه ظريفه برضو، عايز اشير ليها ونعمل شير سكرين عشان خاطر نبص مع بعض عليها. اتمنى نكون طبقنا شويه خلال اليومين اللي فاتوا، لان يعني هاب سبوت ظريف انت وبتسمعه، وهيبقى اظرف لما تطبق وتجيب اسئله وتلاقي حاجات وقفت قدامك وهكذا. وهيبقى اقوى لما تلاقي الداتا اللي انت دخلتها قادر تطلع منها بحاجات فعالة. تمام. احنا كنا اتكلمنا على اللاندنج بيج، هنيجي على التيب بتاعت ماركتنج. كنا اتكلمنا على اللاندنج بيج قبل كده، كنا عملنا هنا عليها تيست. واتكلمنا كمان ان هاب سبوت يقدر يساعدك في الويب سايت، يقدر يعمل لك ويب سايت في مثلا بلوج مدونة، يقدر يساعدك في الاس سي او وهكذا. طيب تعال نروح للاندنج بيج. كلنا فاميليار او متعودين على الفكرة بتاعت
ان اللاندنج بيج الاي بي تيست الموجود في فيسبوك، صح؟ كلنا جربنا قبل كده اللاندنج بيج الموجوده في فيسبوك، الاي بي تيست الموجود في فيسبوك، ان انت تعمل اعلانين وتبعتهم لنفس الناس وتشوف نتيجه وهكذا. هاب سبوت بيعمل حركه ظريفه جدا، ان هو بيعمل لك اي بي تيست على اللاندنج بيج. بمعنى لو انت محتار، احنا قلنا اللاندنج بيج هي صفحه انت هتعملها عشان خاطر جواها فورم، الناس تملى الفورم ديت لهدف معين، يحملوا كتاب، يعملوا سبسكرايب لاي مثلا منتج عندك، مثلا يعملوا سبسكرايب للنيوز وهكذا. فانا محتار في حاجه معينه، هل دي اللي هجيب معاهم ولا لا؟ هل الصوره دي، هل مثلا الالوان ديت، هل كميه المعلومات ديت، ولا نقللها شويه بالطريقه ديت؟ لو انت محتار في حاجه معينه وعايز تعمل اي بي تيست، تقدر تعمل من خلال هاب سبوت. بس الاي بي تيست فيه عيب، انك هتتابع الموضوع مانيوال، وهتروح صارف البادجت وتشوف انهي اعلان، انهي لاندنج بيج جابت نتيجه احسن، وبعدين تتابعه مانيوال وتروح موقف اللاندنج بيج اللي ما جابتش نتيجه كويسه، وتخلي اللاندنج بيج اللي جابت نتيجه احسن تستثمر فيها. تمام؟ مش ده برضو بنعمله في الاعلانات الفيسبوك؟ هاب سبوت بيوفر اي بي تيست، وبيوفر طريقه ثانيه اظرف كمان. دي اللاندنج بيج اللي عملناها قبل كده للتيست. هروح معلم على واحده هنا، تمام، وبعد كده ادوس مور، بعد كده رانا تيست، هيروح فاتح لي اللاندنج بيج، تمام، ويقول لك انت عايز تعمل انهي نوع من انواع التيست. اي بي تيست، ان احنا هنقسم الترافيك بتاعك بالنص ونشوف ايه النتيجه، وبعدين محتاج منك متابعه مانيوال. ولا نعمل حاجه اسمها ادابتيف تيست. في الادابتيف تيست دي حاجه ظريفه جدا، ان انت بتقول له اصرف اكتر على اللي جايب نتيجه اكتر بشكل اوتوماتيك. فهنا انت مش محتاج ان انت تتابع الموضوع مانيوال، انت هتعمل التو لاندنج بيجز وهتطلقهم، وهو هيبدا يحط بادجت اكتر على اللي شايفه جايب نتيجه اكتر. مش محتاج تتابعه، مش محتاج توقفه مانيوال ولا اي حاجه. تمام؟ احنا هنا مثلا عايزين نماكسمايز الناس اللي هتملى الفورم، ده الجول، وتقدر تحط مثلا 5 لاندنج بيج لو عايز، يعني تقدر تزود براحتك اهو. تمام؟ هنقول مثلا يلا نعمل فاريشنز او اشكال تانية من اللاندنج بيج اللي احنا عملناها قبل كده. على طول هيروح جايب لك الصفحه اللي تعمل فيها اديت اللاندنج بيج او تعديل. وانتوا عارفين طبعا هنقدر نعدل في كل حاجه، صح؟ ففي ميزه هنا، انك تقدر عند السهم ده تختار انهي نسخه من اللاندنج بيج اللي هتعدلها. انا عدلت اللاندنج بيج رقم 1، لكن اللاندنج بيج رقم 2 انا هبدا اغير فيها الصوره الاولانيه خالص ديت بتاعت اللابتوب، واحط فيها صوره المدرب مثلا. انما انا هغير في دي، هغير الصوره ديت واحط صوره ناس قاعده ناجحه بسبب الكورس الفلاني اللي هو بيتكلم عنه اللاندنج بيج ديت. فهنا مثلا بجرب الصوره او بجرب الحاجه الجذابه ديت، وعملت فاريانت، عملت 3 4 5 زي ما انا عايز لحد 5، وبعد كده عملت ببلش. فعلى طول اللاندنج بيج تبدا تشتغل في الايه، وفي الاعلانات بتاعتي، ونجرب انهي واحده هتجيب نتيجه اكتر. تمام؟ طيب الادابتيف تيست دوت حاجه من ضمن الحاجات اللي هاب سبوت بيستخدم فيها الاي اي. تعالوا نبص على برضه شويه فيتشرز عايزك تجربها في موضوع الاي اي دوت. احنا قلنا هنا لاندنج بيج، وبعدين في ويب سايت، خش على اس تي او. انت عارف انت مدي يعني هاب سبوت بيانات كتير، منها الموقع بتاعك، ومنها مثلا لو انت عامل موقع من خلال هاب سبوت، فبيبدا يديك اقتراحات. تيجي هنا تروح عامل سكان ناو، ما تدوس عليها يروح مدي لك اقتراحات على حاجات تعدلها في الموقع بتاعك تساعد على الاس سي او. تدوس هنا مثلا فيو ريكومنديشنز، ويبدا مقسم لك بقى الاقتراحات كلها، وتبدا تشوف اقتراح اقتراح، وتبدا تعدل في الحاجات ديت عشان خاطر يساعدك في الاس سي او. برضه دي حاجه من الحاجات اللي هو بيستعمل اي اي فيها، وهي فيري يوسفول يعني. كذلك برضه البلوج تقدر يجيب لك اكتر حاجه في الويب سايت بتتزار وهكذا، بس دي يعني تول بسيطه، ممكن حتى من جوجل اناليتكس اكيد بتعتمدوا عليه. تعال نتكلم شويه في موضوع الريبورتات. ليه مطلوب منك تعمل ريبورت اصلا بعد كل اللي اتكلمنا فيه ده؟ حد كده يرفع ايده ونتناقش مع بعض. ليه مطلوب منك انك تروح تعمل ريبورتات؟ هو مين بيحب الريبورتات اصلا؟
حد يحب ريبورتس؟ حد يحب يعمل تقرير؟ اظن من اكتر الحاجات اللي بنعملها ساعات. لسه هعمل تقرير، ولسه هقعد اعد، ولسه هقعد احسب. ايه لازمه التقارير يا جماعه؟ عشان دي نقطه احنا بنتغافل عنها. اتفضل يا مجدي. علشان خاطر اقدر اقيس النتيجه واقدر اشوف انا هقدر اعمل امبروفمنت فين، لانه احنا في الاساس احنا بنعمل اي بي تيست والماركتنج كله على قائم على تيست. فانا لازم اكون بعمل التقرير علشان خاطر اقدر اقيس عليه هل انا حققت التارجت بتاعي ولا لسه، واشوف النقط اللي انا محتاج ان انا اعدلها او هحسنها ازاي. ده طبعا غير فكره السيستم نفسه القائم على التقارير. يعني كويس السيستم أوي. طبيعي انه يكون بيقوم على التقرير. كويس جدا. مين تاني عنده رأي في الموضوع دوت؟ ليه اصلا المفروض اعمل ريبورتات، وليه اعملها، واعملها كل قد ايه؟ حد عنده اضافه في الموضوع دوت يرفع ايده على طول. احنا دايما نتجاهل شويه الخطوه ديت، رغم ان مفيش حد بيعمل ماركتنج الا ولازم يكون بيعمل ريبورتات. ليه؟ الحاجه اللي مش بتتقاس مش بتنمو. الحاجه اللي مش هنقيسها خلاص مش هتنمو، مش هتوصل تاني لمستوى اعلى، هتفضل داير في نفس الحلقه. اسمع راي احمد واكمل رايي. اتفضل يا احمد. مساء الخير يا جون. مساء الفل. اتفضل. أكيد التقارير عليها دور رئيسي في تقدم العملية سواء الإنتاجية أو التجارية. زي ما حضرتك سبقتيني وقلتي ده مقياس أداء، فمنه بقدر أعرف البرانش اللي محقق مبيعات، اللي محقق التارجت، اللي فيه دروب. إزاي أقدر المميزات والعيوب، إزاي أقدر أرفع برانش معين، إزاي أعدل مستوى بعض الموظفين، إزاي أقدر أسوق ممكن ده موجود في الداتا اناليزيس اللي انا خدتها من فتره، ان كانت كلها معتمده على التقارير، بحيث اقدر اعبر عنها في رسومات بيانيه او نسب مئويه. الطرح او الاستفاده النهائيه منها هتكون في ان انا ارفع مستوى بعض البرانشز اللي فيهم نسب معينه، او اسيطر على جماح بعض المنتجات المنافسه. كويس قوي. كويس قوي يا احمد. يبقى هتتبسط بالتولز اللي هنتكلم عليها على هاب سبوت دلوقتي، لان هاب سبوت بيوفر لك طرق من خلالها تقدر تعمل ريبورتات. الريبورتات دي تقدر توصلك للمشكله اللي خلت العميل ما يحصلوش كونفرجن هنا. ودي نقطه غايه في الاهميه. تخيل لو في طريقه تقول لك انت عامل سيلز فانل ممتازه، بس الحته ديت اللاندنج بيج دي هي اللي كان فيها مشكله. الايميل الفلاني ده الناس ما بتفتحه، بس ما بتعملش الاكشن المطلوب منهم فيه. تمام. او بيحصل دروب في السيلز فانل في المرحله الفلانيه. افتكروا معايا الكلام اللي قلناه قبل كده. تخيل لو في طريقه بتقول لك في كل مرحله من دول انهي مرحله اللي عايز تطوير. تخيل لو في تولز بتقول لك الناس بتاعتك ايه اكتر طريقه خلتهم يعملوا كونفرجن، مش هتزود فيها. تخيل لو في تول بتقول لك ايه اكتر اعلانات انت عملتها على انهي موقع جابت لك اكتر طريقه. يعني اعلانات فيسبوك، ولا لينكدين، ولا جوجل، ولا الايميلات هي اكتر حاجه، ولا لاندنج بيج مثلا نفسها هي اكتر حاجه عملت كونفرت للعميل. مش هتدفع فلوس اكتر في البلاتفورم اللي بتجيب لك عملاء اكتر؟ صح. فموضوع التقارير غايه في الاهميه، ويا ريت نعمله كل اسبوع مش كل شهر. يعني دايما الناس تقول لك ايه اخر الشهر نعمل تقرير. يا ريت تعمله كل اسبوع، بحيث عينيك على طول تبقى موجوده على الداتا، وعارف اللي بيحصل، وعارف تطور على طول وتعمل اوبتمايز على طول. تعال نشوف كده هاو سبوت ممكن يعمل ايه، لانه هو عامل لنا تولز ظريفه جدا جدا. لو جينا هنا على التيب بتاعت ريبورتس، انا عايزك تبص على حاجتين: اناليتكس تولز وريبورتس. الداشبورد ديت عامله زي ايه؟ اي داشبورد يعني بتاع اي سوفت وير بيجيب لك معلومه عن كل حاجه. تمام. وتقدر طبعا تعرف نظره عامه عن اللي بيحصل على هاب سبوت من الداشبورد ديت. لو انت دخلت على ريبورتس،
تقدر هي تعمل create custom report. وهنا عاملين تول ظريفة جدا جدا، بيها تقدر تفصل الريبورت اللي انت عايزه بنفسك. ازاي بقى؟ هتدوس مثلا ايه المعلومات اللي هتاخدها من السي ار ام الكونتاكتس، تمام. تقدر تتعلم كمان على بعض المعلومات اللي انت عايزها تخش معاك في الريبورت ده، وتدوس نيكست. انتوا عارفين التشارتات بتاعت الريبورت. هل مثلا تشارت بالشكل ده عايز شكل التقرير يبقى فيه تشارت بالشكل ده اللي هو عمدان بالشكل ده، ولا بالشكل ده، ولا باي تشارت اللي هي زي الدايره متقطعه، تمام، ولا تبقى بالشكل دوت مساحات، على حسب الشكل اللي انت بتفضله من شكل التقرير. وبعدين انتوا عارفين الشكل ده عشان يحصل في محور اكس ومحور واي، صح؟ محور اكس ومحور واي بنوقع بعض البيانات على محور اكس وبعض البيانات على محور واي، ونشوف بيتقاطعوا فين ونرسم الشكل، تمام. هو بيقول لك انت عايز تحط ايه مثلا في محور اكس، عايز تحط ايه في محور واي. تعال بقى بص، هو انت ممكن تحط معلومات ايه؟ كل المعلومات اللي تيجي في بالك موجوده في السايد بار دوت. يعني لو انت عايز تقرير عن العلاقه بين اي بندين من البنود او اي معلومتين من المعلومات اللي انت مدخلها على هاب سبوت، تقدر تعمل تقرير متفصل عليها. يعني ممكن اقول مثلا عدد العملاء، واروح ماسكه كده واروح حاطه مثلا في محور اكس، تمام. وبعد كده اروح جاي اعمل سكرول كده، واروح مختار مثلا ال الناس اللي اشترت مثلا عملت سبسكريبشن مثلا لمدة كذا في المنتج الفلاني، او مثلا ممكن كل حاجة، حتى اعياد الميلاد بتاعتهم، عايز اعرف اعياد الميلاد بتاعتهم مثلا موجودة فين في محور اكس، انا هعملها، تمام. عايز اعرف مثلا كل بقى المعلومات على حسب انت مدخل معلومات ايه، حتى البيرسونا، يعني شخصياتهم والصفات اللي فيهم والحاجات اللي انت مدخلها عن كل واحد، زي مثلا ساكنين فين وهكذا. تقدر تحط ستيت وريجن مثلا لوحدها، وتعرف ان العدد الكونتاكتس انت مدخلها تعمل علاقة بينها وبين المناطق اللي هم ساكنين فيها. فعدد غير محدود من الاختيارات اللي تحطها، فتفصل تقرير بالشكل اللي انت عايزه. هل ده بس الفكرة؟ لا، في فكرة تانية زي تمبلت كده جاهزة تسهل عليك الموضوع برضه. هنروح لريبورتس واختار اناليتيك تولز. هنا بقى كنز التقارير يا جماعة، تمام. التول دي برضو من الحاجات اللي هي جاهزة تطلع لك كمية بيانات مبهرة عن كل الشغل اللي انت عملته. منها مثلا ترافيك اناليتكس، منها تعرف انهي ويب سايت اللي جايب لك الليدز، انهي فورم، انهي الاعلانات اللي ناجحة، الادز بتاعت لينكدين ولا بتاعت فيسبوك ولا بتاعت جوجل، تمام. منها تعمل في كونتاكت اناليتكس، تقدر تعمل من الكونتاكت او اللي هم العملاء اللي عندك او البيانات بتاعت العملاء اللي عندك، تروح محللها وتشوف انهي ناس اشتروا مرتين، ناس جم مثلا من الموقع، الناس دي ساكنه فين. الفورمز اللي انت كونتها على هاب سبوت تقدر تعمل لها تحليل لوحدها، تمام. وكل الحاجات دي جاهزه، مجرد ما تدوس عليها تبص تلاقي كميه بيانات طلعت لك عن كل الحاجات اللي انت عملتها. كامبين اناليتكس، انهي حاجه جابت نتيجه في كل المجهود اللي انت عملته على هاب سبوت، كذلك السيلز وهكذا، تمام. ف بشجعكم ان انتوا عشان تستفيدوا بالحاجات ديت لازم جدا تروح تحط داتا كتير عشان خاطر تلاقي هنا نتيجة كتير. يعني لازم تملى هاب سبوت بداتا كتير عشان خاطر هنا تلاقي نتيجة كتير، تمام. تعالوا نقبل الناس اللي عاملة ريكوست واقول لكم حاجة ختامية عن هاب سبوت. نفس الناس اللي حضرت معانا الكورس دوت من الأول تبدأ تاخد هاب سبوت كله بالترتيب وترفع الداتا بتاعتها وتبدأ تستفيد بفيتشر فيتشر. حتى لو انت البيزنس بتاعك مش محتاج كده دلوقتي، جربها بايديك لحد ما تبدأ تحتاج الفيتشر ديت. الكورس ممكن كل مرة ناخد بلاتفورم تاني غير هاب سبوت، يعني كان ممكن نقعد
نشوف بقى حاجات تانية بتعمل نفس شغل هاب سبوت، بس حسيت ان هو تكرار. يعني قلت انا رحت مثلا لميلي تشامب، ميلي تشامب بيعمل شويه حاجات من هاب سبوت، بس هاب سبوت اشمل، فيبقى فيها تكرار شويه. ففضلت ان احنا نركز على بلاتفورم واحد اللي هو الهاب سبوت، وان احنا نبدا كلنا نطبق عليه ونجيب اسئلتنا ونتناقش فيها، والمره الجايه ندخل في كورس جديد. وفي شويه حاجات بقى كده في بالي عايز اخد رايكم فيها. هي اكتر حاجه عايز اعرف اكتر كورسات شغلاكم، وانا في كورس كده شاغلني وحاسس ان هو هيكون ممتع وجذاب ليكم يعني. بس قبل ما نتكلم في الحته ديت، حد عنده اي سؤال على الجزء بتاع هاب سبوت او الماركتنج اوتوميشن عموما؟ احمد انت رافع ايدك من فتره، مش دلوقتي صح؟ في حد عنده سؤال في الجزء دوت او عموما على هاب سبوت؟ عادل اتفضل. هو انا كان نفسي يا مستر جون ناخد كيس ستادي يعني من الالف للياء، بحيث ازاي نستخدم الموقع، ازاي ادخل الداتا، ازاي ان انا ابدا اتعامل معاها، ازاي عملناها يعني دي بالكامل اتعامل. عملناها ده. انت بتشوف الفيديوهات اللي فاتت هتلاقي بالتفصيل ازاي ندخل الداتا. شرحنا السي ار ام اصلا الاول، تمام. احنا بنشرح بطريقه ازاي تكوينيه شويه. يعني ايه؟ يعني بنمسك كده وحدات صغيره نشرحها، وبعدين الصوره بتكمل في اخر مثلا محاضره او اللي قبل الاخير. فالناس اللي كانت معانا مثلا بالترتيب، الصوره كملت في المحاضره اللي فاتت. النهارده احنا يا دوبك ختام يعني. ف لكن المحاضره اللي فاتت وضحت قوي احنا ازاي نستخدم كل التولز دي مع بعض. انت شفت ايه طيب من الكورس؟ شفت حاجه متسجله ولا لسه؟ لا لسه بصراحه، اول حاجه اشتركت من ساعتين تقريبا. طيب ابدأ بص عليه بالترتيب، هتلاقي احنا ازاي بندخل الداتا، ازاي بنأساين تاسكات للناس، كل من اول السي ار ام خالص من البدايه. بعد كده ازاي بنعمل لاندنج بيج، ازاي بنعمل فورم، بعد كده ازاي بقى بتجمع، ازاي توصل الحساب الاعلاني بتاعك. بعد كده كل ده بنجمعه ازاي، وبعدين نعمله اوتوميشن بقى، ان احنا نعمل ورك فلو ونعمل سيكونس وهكذا. تمام. طيب اهم انا حاجه شفت تطبيق. في حد من الناس اللي يسمعونا طبق ولا لسه؟ عايز ناس ترفع ايديها. اتفضل كمل يا عادل. شفت الاكونت مكتوب انه فيه 7 ايام تريال، يعني الموقع مش مجاني بفلوس. هل ايوه. ده سعره مناسب لنا نبدا فيه ولا لا؟ ابدأ بالترايل دوت، تمام. اعمل اكونت وجرب، وابدأ في جزء مجاني اللي هو السي ار ام مجاني. في حاجات كتير قوي مجانيه، في ريبورتات كمان مجانيه، بس في حاجات محتاجه اشتراك. دايما كنت بقول امتى تبدأ تشترك؟ لما يكون الوقت اللي هيوفره لك هاب سبوت اغلى بكتير من ثمن الاشتراك. وهم عندهم كاستمايزد بلانز، يعني هتبص تلاقي ان انت تقدر تدفع على قد الكونتاكتس اللي عندك. لو انت عندك عملاء قليلين هتلاقي الدنيا اسهل. وهو بالنسبه ليك انت في الاي كوميرس جميل جدا، يعني هتستفيد منه قوي. طيب ان شاء وهستنى الله. منك فيدباك لما تشوفه كله على بعضه، تشوف الكورس كله على بعضه، بس طبق خطوه خطوه. هو اللي تمام. فات محاضرتين بس، يعني دي المحاضره الثالثه. لا 4 تقريبا، شايف 2 بس 4 أو عندي. 5. طب هشوفها ان شاء مم. الله. شكرا. تمام. أظن 4. مين تاني حابب يقول حاجة أو سؤال؟ كان حد رافع إيده؟ طيب أنا واقف تسجيل وأكلمكم شوية عن الكورس اللي جاي.